وأنا رح أحضر لكم كعكة بالتمر. بدنا نحط طحين. بتعرفوا التمر كتير بحبوه ولادنا وكتير بغذي وبيشبع، يعني إذا أكلنا كمية منه بنشبع كل النهار تقريبا. نحط طحين، نحط لهم سكر، كمية سكر، شوية برش ليمون بردقان مع برش ليمون حامض. هالعجينة ما فيها بيض، يعني ما عم حطهم كرمال الزنخة، عم حطهم كرمال يعطوا نكهة أكثر. هلأ رح أحط لهم الزبدة وأدعكم. قطعها شقف صغيرة شوي تقدر ادعكها. بدعك بايدي، ما بدوب الزبدة على طول، بس بدي اعمل عجينة بدي رقها واشتغل فيها، ما بدوب الزبدة على النار، بخليها مسقعة العجينة الزبدة، هيك تعطيني عجينة مسقعة. من بعد ما ادعكهم مع بعضهم بحط لهم عصير الليمون شوي شوي، بعجن فيهم. هاي العجينة على طريقة بجزيرة المالطا. حبينا نقدم لكم اياها. ما برخيها كتير، نزل الجو شوي شوي او العصير شوي شوي. شدها نتفة صغيرة مع بعضها تقدر رقها هلا. هاي العجينة خلصت، بحط شوية طحين وبحط عليها تحضر التمر. بجيب تمر مطحون، او اذا جبت تمر حب بدي اطحنه وشيل العجوة منه. خلطهم مع بعضهم وبحط لهم برش ليمون وقرفة فيني احط كمان اذا بدي كبشة قرنفل تينكه فيهم. حتى ما زهر كمان فينا نحط. هاي كل هالاشياء اللي بتنكه وبتعطينا ريحه وطعمه طيبه فينا نحطها مع التمر.
حطهم على جنب. برش شوية طحين على الطاولة، استعمل نص الكمية. عطول كمية الطحين لازم تكون منيحة على الطاولة، ما تكون قليلة تما تلزق العجينة. كمان لازم استعمل الشوبك بطريقة كتير ناعمة، يعني لازم يكون كتير ناعم على العجينة، ما يكون عم شد لأن عجينة منا قوية. بجيب تمر، الكمية اللي بدنا نحطها مدها، حطها بالنص، سكر بهالطريقة. هيك بعملهم صبيع. كمان نفس الطريقة، وبخلي كعب العجينة من تحت تما تفتح العجينة بالفرن. بقطع هالرولو بهالشكل يلي بيعطينا شكل التمر موجود والعجينة مغلفة من برا. بشوفها الحشوة جوا. كتير هينة هالوصفة وكتير طيبة. بندخلها على الفرن، فينا ندهنها بيض إذا بدنا، فينا نتركها كمان ناشفة بيطلع شكلها حلو. كمان بتاخد حوالي ربع ساعة تحمر. شوفوا كيف تطلع بهالشكل. حطهم بالصحن، نعملهم قبل بوقت إذا بدنا ومنحضرهم ونحطهم نقطع عنهم الهواء، يعني فينا نحطهم بحيالله خزانة، مش ضروري بالراد، مهم نقطع الهواء عنهم. هيك صار جاهز لنقدمه على سفرتنا، وبعطيكم مقاديره. مقادير فطاير بالتمر على الطريقة جزيرة المالطا: نص كباية من عصير البردقان،
نص كباية من السكر، نص كيلو من الطحين، 100 جرام زبدة. للحشوة كيلو تمر، ملعقة صغيرة قرفة، ملعقة صغيرة كبش القرنفل، ملعقتين من مزهر، برش ليمون حامض، برش بردقاني.